بسم الله. بسوريا الحر اتحد انه يطهر البلد، مل من كلمة للأبد رح نعدمك يا أسد، يا أسد طلعت حمار، ما فيك نخوة ولا بتغار، لسه منسينا اللي صار. شارون فوق لقصرك طار على أساس حامي الديار، هاي على جبينك وصمة عار، وين الصمود والتصدي؟ ليش تخبيت مثل الفار؟ روح وكذب عم أيدينك، عدوك قلع لك عينك، فرض ترد عليه مو واجب، ما رديت لأنك كاذب. قلت بالوقت المناسب، رجعوا وضربوا بعين الصاحب، طلعت تجوب وتستنكر. استنكارك يا جبان ما بيحرر الجولان، استنكر أبوك وكان باين إنه عميل وأنت خاين، خاين وابن حرام مو شاطر غير بالكلام، والخاين بده إعدام، وهيك حكمت عليك سوريا، وشعبك يا سوريا صار كله جيش حر وثوار. ما بده يفهم الحمار إنه طلبنا الحرية. اتهمونا بالإرهاب، وقفت معه هالكلاب، والله لنصفي الحساب مع كل شبيحة سوريا. قال علينا مندسين، استعان بروسيا والصين، وبسرعة المجاهدين قضوا عليهم يا عينيا. راح تحالف مع إيران وجاب الحزب من لبنان، والجيش الحر صنديد كان وعدموهم يا عينيا. قال علينا مندسين، استعان بروسيا والصين، وبسرعة المجاهدين قضوا عليهم يا عينيا. حشد على غوطة الجيوش، طلعت محملة بنعوش. الله يرحم القاشوش سمعني أجمل غنية. يا جيشنا الحر القاهر، قاهرتوا بشار وماهر، ومعكم ثوارنا العناتر، حررتوا الغوطة الشرقية وقبل عندك يا سوريا، وعيني عليك يا حرية، لك وتفوه على الأسرة الأسدية.